شوفوا البنات les sachets تاع ال congélation، ديما نقول لكم عليها. وجدوا القارص، دركا راهو طايح في السومه. ديروا القارص، صفيوه وعمروا، هذا مكان. شوفوا pratique، نحتاجوهم في رمضان ان شاء الله في الخير ولا ساير الايام. شوف شتيوها ما تتحل ما والو، pratique. هيا سلام. هذه كابتوريوها، هادو تاع الجزائر، وراني عندي بزاف ملي درت لكم في les reels، بعد روحوا شوفوهم. ها هم les sachets، وقد فيها cubes، 196 cubes، 196 cubes، يعني الله يبارك ما شاء الله. وبزاف اللي يقولوا لي يسيحوا لنا كي نعمروهم يسيحوا. دوك نعتك كيفاه دير بل ما يسيحلكش الماء. هادو نتاع الماء، وبزاف يستعملوهم في الماء، انا استعملتهم في القارص، وكاين اللي يستعملوهم في القارص bien sûr، كل واحد شوف فيما يستعمل. ندير حتى في ديروا jus تاع التينه تاع البرتقال. روحوا les reels، رجعوا لورا تلقاو les reels تاعي. voilà شوف جبدوا هادي. شوفوا البنات باه ما تسيحلكمش ديروا كيما هكا، يعني ما عمرتش مليح، تحبوا عمروا زيدوها. شوف قطرة ما ساحت، c'est bon. ها juste ما تحركوا هادي برك و c'est bon. وحطوهم في بلاطو وحطوهم في ال congélateur. وبالنسبة اللي قالوا لي كيفاه تنحيهم les cubes هادو، هاهم les cubes بنات، هذا مكان. ها هكا، وتحطي مسخون ولا تحطي في الجاري كيما حبيتي، ولا par exemple حابة تخدمي الكاطو وتحطيه في ال micro-ondes يذوبوا، يعني حاجة pratique. وهذه c'est البنات درتها من قبل. المهم رجعوا لي غير تشوفوا كل شيء، ومادام راكم intéressés بالحوايج هادو بربي ان شاء الله نحط لكم يعني des trucs نستفادوا كل مع بعضنا. ما عليكم غير تبارطاجيو الفيديو، ربي يحفظكم، ربي يعلي شانكم. سلام البنات.